السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو فوروم باللارافيل. الجزء السابق اللي كان عبارة على مقدمة، فدابا راني نبقى نكتب العناوين حيت بزاف كيقولك خص العنوان. المهم دابا نبقى نكتب العناوين ديال لي فيديو. قلنا نعم سيدي بان الجزء السابق كان هو واحد المقدمة شفنا فيها البروجي ديالنا كيفاش داير. في هاد الجزء هذا غادي نشوفو نعم سيدي، فانا راني زدت البروجي ديالي هاهو كيف كتشوف راه مفتوح في السيرف. دابا اول حاجه غادي نديروها هي غادي نشوفو، بعدا نزيدو لاباز دو دوني ديالنا عاد نشوفو الشي الاخر. فغادي نجي لهنايا، انا راه ديجا عندي واحد لاباز دو دوني، ولكني ماشي مشكل نعاودو نزيدو باز اخرى. فغادي نجي لهنا عندي هنا هاد لارافيل غادي نسميها ستاك شانل، نعاود واحدة أخرى. وبالنسبة للروت فهو أنا عندي اليوزر هو الروت والباسورد ما عنديش المود باس. فإلا كنتي داير شي باسورد ولا داير يعني داير الروت ولا داير هادي فدير إلا كنتي مسميه أدمين ولا مبدل فسميه دير أدمين ودير معاه المود باس اللي داير. إلا كنتي داير الأدمين وهادي فدير مود دير اليوزر السمية اللي داير مع المود باس اللي داير نتايا. فقلنا غادي نزيدو لاباز دو دوني. فهي لاباز دو دوني هي ممكن انه باش تتفادى داك الاشكال ديال اكسون ماجورا ديال او تي اف 8. فغادي تجي دير او تي اف 32 جينيرال سي اي صافي. لاباز دو دوني دابا هي تكريات. دابا راني مكونيكطي مع لاباز دو دوني. غادي نزيدو اول حاجه غادي نزيدو الموديل ديالنا اللي غادي نحتاجو، عاد نزيدو الكونترولر من بعد. فغادي نجي لهنا غادي نقول PHP artisan make model. اول موديل اللي غادي نحتاج هو الكويستشن تيري ام باش كنزيد الميغراسيون. فغادي ندير اونطري على ما يتزادو عندي غادي نمشي غادي نمشي نزيد الاخر. فدابا التكريا وغادي نجي لهنا بعدا نمشي للداتابيز. فين هي الداتابيز؟ غادي نمشي للميغراسيون. فالميغراسيون ديالي هي هادي. فغادي نبدا بعدا نزيد في الشون. فعندي التيبل، عندي اول شون اللي هو التيب ديالو غادي يكون هو سترينغ اللي هو التايتل. وعاد غادي نزيد. فما ملي غادي نبغيو نافيشيو شي كيستيون غنافيشيوها بالسلاك، ما غاديش نافيشيوها بالاي تي حيت السلاك كيتعتبر سيو فريندلي. يعني في السيو يعني في السي في الاخر يعني في السيو في الاوبتيماز صافي مشات لي السيو هات لفتها السيرش اونجين اوبتيميزيشن، يعني في الاوبتيميزاسيون ديال لي ريشيرش في جوجل. فسلاك دائما كيكون يعني كيسهل المأمورية ديال الريشيرش. فعندنا الطابل وعندنا عندي السلاك وعندي البادي. فغادي نزيد التيبل، غادي نزيد حيت غادي يكون عندي انتيجر اللي هو اليوزر اي دي، يعني اليوزر اللي زاد غادي نعطيو unsigned، يعني اليوزر اللي زاد الكاستيون unsigned غنعطيو hidden index. غادي نجي نزيد نفس الشي هنايا. عندي يوزر اي وعندي ايضا كاتيجوري اي حتى هي unsigned والاندكس. وغادي نجي غادي نزيد واحد الانتيجر اخر اللي هو الفوت. فممكن بغيتي تزيد يعني موديل اللي فيه الفوت فزيدو، بغيتي تزيد الفوت غير هكذا الشون اللي هو فوت اللي غادي يكون انتيجر فزيدو اللي بغيتي تخدم بالموديل دير له لا رولاسيون مع الكاستيون خدم بها، بغيتي تخدم مباشرة هكذا خدم مباشرة اللي لقيتيه مخرجك. انا غادي نخدم بزاف ديال الطرق في البروجي
المهم انت الطريقة اللي لقيتيها مخرجاك خدم بها. فقلنا عندي الفوتس، فكنظن بان هادشي اللي كاين التايتل سلاك الباطي، كاين اليوزر، كاين الكاتيجوري، كاين الفوتس. هاد الفوتس هذا غادي نعطيوه بار ديفولت غادي نعطيوه زيرو، غادي نعطيوه بار ديفو زيرو. فزدنا هذا غادي نزيدو بالنسبة غادي نزيد ايضا الكاتيجوري، حتى الكاتيجوري غادي نحتاجها كاتيجوري، نزيدو معاه حتى الميغراسيون ديالها. فغادي نجي لهنا للكاتيجوري غادي نزيد فعندي التايتل ولا نديرو النيم، وهنا السلاك، فالسلاك حتى هو غادي نخليوه. من بعد غادي نمشي ندير لا رولاسيون، فعندي الكويستشن بي اش بي. فغادي نجي لهنا باش نتفادى داك الاشكال ديال انه غادي يعطيني داك الماس اساينمنت باش نبغي نزيد كيعطي واحد الايرور ديال ماس اساينمنت. فغادي نديرو هاد الكارت هادي. من بعد غادي ندير لا رولاسيون مع اليوزر، فبابليك فانكشن يوزر، وعندي يعني الكاتيجوري. فكل كاتيجوري شنو هادي كل كيستيون فغادي تكون تابعة واحد اليوزر هو اللي غيزيدها. نقولو belongs to user class. من بعد نعم اسيدي غادي نزيد حتى الكاتيجوري، حيت كل كيستيون غادي تكون تابعة الكاتيجوري belongs to category دو بوان كلاس. وغادي نبدل ايضا public function، نزيدو واحد الفونكسيون باش نبدلو الروشيرش get root key name. هاد الفونكسيون هادي باش نبدلو يعني الروشيرش بلاصة ما تقلب لنا بالاي تي فغادي تقلب لنا بالسلاك، بلاصة ما نقلبو على لي كاتيجوري اولا على لي كيستيون بالاي تي فغادي نقلبو عليهم بالسلاك. ومن بعد غادي نشوفو هادشي. دابا غنديرو غير هاد الفونكسيون هادي بار ديفو ديال لارافل كتكون في الموديل، غادي نقول ريتورن سلاك، يعني بلاصة ما نقلب على الكيستيون بالاي تي فغنقلب عليها بالسلاك. دابا ملي زدنا لا رولاسيون هنا غادي نمشي فماشي فايند، غادي نمشي فايلا بغيتي تعرف هادي فدير كونترول بي. الا بغيتي تقلب على لي فيشي فدير كونترول بي. فغادي نجي ندير لا رولاسيون هنا public function. فكل كاتيجوري غادي يكون عندها بزاف ديال لي كيستيون. غادي نقول return this has many question class. فكل كاتيجوري عندها بزاف ديال لي كيستيون. وغادي نمشيو ايضا اليوزر. فاليوزر نعم اسيدي، فحتى هنا حتى في الكاتيجوري خصني نزيد داك البروتكتد باش ما تعطينيش الايرور ديال الماس اساينمنت. فغادي نجي للكاتيجوري هنايا غادي نزيد هادي. قلنا خصني ضروري ما نزيد حتى اليوزر عنده بزاف ديال لي كيستيون. ولا غادي نجي لهنا غادي نزير هادي public questions نجيبها وغادي نزيدها هنايا. فمازال واحد الاشكال اخر اللي دابا كيتعطى ما عرفتش علاش كيتعطى ديال فاش كتبغي تصيفط الميغراسيون كيعطيك واحد الايرور. فاجي دير هنا 191 في الايميل. ونفس الشيء بالنسبه للايميل اللي كاين هنايا الاخر في الباسورد ريسيتس. فغادي نسد هادي ونسد هادي. فغادي نعاود نرجع لهنا وغادي ندير بي اش بي ارتيزان مايغريت. فاش نصيفطو
لي طابل ديالنا اللي زدناه، فغادي ندوز الميغراسيون. ربما غادي نوقف حتى نتلاقاو في الجزء القادم. ديجا راه 10 دقائق. فالميغراسيون كلشي لي طابل دازو بسلام. فغادي نمشي هنايا لاباز دو دوني ديالي، فغادي نعاود نكليكي هنايا، فغيعطيني لي طابل ديالي كلهم تزادو اللي هما هادو كاتيجوري كويشن و يوزرز. فغادي نوقف هنا وغنتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع الفاكتوريز باش نزيدو دي دوني اللي هما الياطوار هنايا في كيسميتو في لاباز دو دوني ديالنا. و صافي هادشي اللي كاين، ونافيشيوهم من بعد. فغادي نتوقف هنا ونشوف